كان لها 4 أبناء في الشتات، منعهم الحصار الظالم لغزة من الوصول إليها، فاحتضرت طويلا في انتظارهم. وحين أسلمت الروح تكفل الجيران بدفنها، وسار في جنازتها خلق كثير. وكنت انتظرت بنيك طويلا، فهل عيل صبرك أم عيل صبر الزمن؟ وفيما رحلت إلى قلب غزة، أم أنها رحلت نحو قلبك حين اتحدت بأرض الوطن؟ ستعطيك كل ملامحها المشرقية حتى سمات الأسى والشجن، وتأخذ منك التفاتة أم رؤوم وملمح وجه حسن. وحم القضاء فناديت أم تجيد التحبب، تدعو بنيها بأسمائهم وبألقابهم وتصيح فيأتي الصدى، كأنك لم تلدي أحدا أو ترضعي أحدا، كأن سهادك حول أسرتهم وصلاتك أن يكبروا ويشبوا، واستغاثات قلبك حين يداهمهم مرض. كل ذاك سدى، كأنك في كوكب آخر حين ناديت. غزة منزوعة من كريات دمانا ومن نبض أرواحنا ومسيجة بالردى. ومصر الحبيبة قلب العروبة، يتسلط فيها رويبضة جاهل خان أمته واعتدى. إنه يحفر الآن أخدوده حول غزة كي يقسم الأرض أرضين والعرض عرضين، كيما يبيح لصهيون في أول القبلتين الكنيسة والمسجدا. ألا عفو كل فتى جاء من مصر كي يفتديها، وجل الفدائي والمفتدى. ألا عفو كل شهيد من الوطن العربي دعا باسمها الله واستشهدا. وفرعون مصر يدق على صدرك الكهل يا أسلاكه الشائكات حدودا، فينز التراب دما والمدى، وتبت يدا وتبت يدا. حنانك يا عاد الزمان صبيا، وعدنا صغارا نلوذ بأطراف ثوبك حتى تدور السواقي القديمة، حتى تفيض الغلال ويساقط النخل رطبا جنيا، وتطرح كفاك في زمن الجوع أرغفة للصغار فيضاحكون حواليك شبعا وريا. وتزلف غزة للناظرين جنانا من الخلد قد طوقت شاطئا عبقريا. حنانك يا ها قد رجعنا عطاشا، وبسمة عينيك ما تركت للينابيع شيئا.